اويلي على شوهه، اويلي يا ناري يا خوتي على شوهه. القاعة تكرت اخوتي في الصيف، يعني تصوروا القاعة مكريه في الصيف، في الصيف عباد الله، في الصيف. تصوروا القاعة ديال الافراح كراوها في الصيف، ودابا عاد عندهم العرس وفيديو قديم. دابا ماشي قضية القاعة اللي تكرات في الصيف، الفيديو القديم اخوتي. يعني هنايا واش تضحكوا على المتتبعين ولا تستحمروا المتتبعين؟ عقولوا لي ما هو النتيجة من هذا الفيديو هذا؟ ما هو الغاية من هذا الفيديو هذا؟ انا ما عمري ما شفت العروسة تختار يا خوتي القاعه. العروسة خصها تكون حشمانه وتكون كما تنقولوا مطايحه عليها السر، ماشي هي تقلب على القاعة فين عاد العرس ومسنطحه قدام باباها، يعني بلا حشمه بلا حيا. خوتي اللايكات، الله يجازيكم بالخير. اليوم العصير في كاس كبير نحمو بوشلاقم. دخلت عليكم بالله، واش هذيك وجهك ولا قفاك يا حمو؟ واش هادك وجهك ولا قفاك؟ واش هادي نيتك؟ انا ما فهمتش اخر. باقي الفيديو ديال الصيف باقي لابسين. دابا هما بغاو يضحكوا على المتتبعين، باقي لابسين تيشيرت، الفيديو صيفي 100%، بوشلاقم العروسه، بقبوقه ديك الحبة كتبقى في الصليعه. واش غنقول لك؟ استحمار بمعنى الكلمه، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم اخوتي، تنتمنى ال partage اخوتي لهاد القناه، حيت طاح ليها كما تنقولوا، طاح ليها اخوتي المشاهده، طاح ليها بزاف بزاف بزاف، ما عرفتش ما هو المشكل. المهم الفضيحة بقلاقل في القناة حمو. دخلت عليكم بالله، بقيتو تقلبوا. انا بغيت نعرف شحال بقيتو تقلبوا في استوديو يوتيوب. عيقولوا لي شحال بقيتو تقلبوا في استوديو يوتيوب. وجا الوقت الحالي وحنا خرجنا البارح قلنا لكم جبتوا الشوالي وجبتوا الكراسة ودرتوا الحنه، هيا مبروك على العروسه. ولكن انا هنا اخوتي انا ضد العروسة تمشي تختار القاعة راسها. العروسة خاصها تختار اللباسي، تختار المشيطات، تختار اللباس اللي عدي، la robe اللي عاد لبس، يعني شي حاجة اللي ديالها هي. اما القاعه، الطياب، الماكله، داكشي ديال باها هو اللي خصو يتكلف، يعني الوالدين ديالها هما اللي خصهم يتكلفوا، ماشي العروسة تمشي تشوف في الكراسه. الله ودي، خليو البنات شوية حشموا، حشومه وعيب، نتوما تتقزروا ولادكم من صغرهم للاسف. المهم اخوتي، البقبوقه باقا لابسه عليه ديك بحال هادوك ديال هدى الشيخه. المهم تحية لهدى، صراحة تتعجبني هذيك الانسانه، والله الا تتعجبني. المهم دايرة بحال هكاك، لبست العباية مزيره يعني هذيك العباية راه عيب بعدا الواحد يخرج بها، عيب وحرام يخرج بها، يعني فيها الفريو ومع الشيخ ديالها اللي هو الشيبوخ ديالها والناس، وجاية تعزل القاعة بلا حشمه بلا حيا، وهي لابسه هذيك العباية بحال هكاك وبديك الطريقة وبديك الفورمة وعاجبها راسها. إيه واش غنقول لك بقبوقه؟ السلام ليكم، ما بقى عندكم ما تحطوا ولا تقدموا للاسف. المشاهدات بح واليوتيوب صافي ما كاينش، والدليل على ذلك هو الفيديو ديال اليوم. القاعة ما كاينش احسن قاعه، القاعات كلهم زوينين. القاعات مادام القاعة تتكرى، يعني مادام القاعة تتكرى بواحد الثمن الا ومولاها تيكون خاسر عليها الفلوس، خاسر عليها الفلوس. اش نقول لك؟ ملي نتوما كريتو هذيك القاعة في الصيف ودازت عندكم العرس، ما قديتوش تفرحوا ديك الولد، ما قديتوش تفرحوا هذيك الولد اللي جوجتو هذه 3 شهور ولا ما عاد شحال، ما قديتوش تفرحوه وديروا العراسيه في القاعة وتكبروا بولدكم وتعرضوا الناس اللي بغيتو. قال لك العروسة عزلات المعروضين، العروسة عزلات المعروضين، وهذه جديدة في الصراحه، هذه يا خوتي جديده، يعني العروسة تتعزل المعروضين لراسها. فهموا تتسطاو. والله اخوتي انا بعدا ما بقيت نفهم اخوتي في هاد العروسة هذه ديال بنت بوشلاقم. المهم اخوتي، بالنسبة للبقبوقه افشلت في اليوتيوب والحمد لله. تنتمنى والناس اخوتي اللي شرشموهم في التعاليق، شرشموهم في التعاليق وعطوهم علاش يدوروا، علاش؟ لحقاش قالوا لهم واش هذا استحمار، واش هذا شنو شنو شنو؟ ما فهمتش انا. حاطين الفيديو ديال شهر 9 ولا ديال شهر 8، حاطين لينا الفيديو اللي حقه ديال القاعه. هذه التبهديله هذه، والله العظيم الى التبهديله بقلاقل. اليوم العرس، اليوم اخوتي كاين العرس اليوم. كاينه العرس اخوتي، الحمام، الحنة اخوتي. المهم المسائل اليوم، غدا عندهم القاعه، يعني غدا عندهم القاعه، يعني غيكون عندهم النشاط. ها هو شاط اليوم البقبوقه، كنا تنتظروا باش تحط لينا تقيس لينا القفاطن، الدور على تطوان كاملة ديال الاشهار، ساعة ما يعطيها حتى شي واحد فابور. حاطه لينا الفيديو ديال شهر 8. الله ودي، الله ودي، كون مشيتي درتيها عيد فليا، وكون مشيتي عيد طليتو على ديك القاعة وصورتي فيديو نيشان، احسن هذا الفيديو ديال الشوهات، احسن هذا الفيديو ديال التبهديلات. المهم بوشلاق اخيرا بعد على الاقل مشى دار القاعه، حيت كانت عاند مع عبد الخالق. déjà عبد الخالق كان مشى انتك القاعة بالضبط اخوتي، هي اللي كان عيدير فيها العرس محمد الازرق، من بعد ما تبدل ال programme للعرس في الباديه، من بعد ما تبدل ال programme للعرس في بني احمد. والدليل على ذلك انتم تتشوفوا، وها انتم يا خوتي كل شيء على عويناتكم. المهم العروسة الله يجيب لك التيسير، ولكن هادشي اللي درتي ما هواش، هادي تسمى الخفه. الخفه، العروسة خصها تكون ثقله ورزينه وثقيله، ماشي العروسة اللي تمشي تختار الكراسه. لا، خاصني هنا باش نتعشى انا والراجل ديالي، لا هنا باش نخرجوا انا نبدلوا التبديلات انا والراجل ديالي. اويلي على خفه، اويلي على شوها، اويلي اويلي. وحنا عارفين اخوتي البنات تيكونوا شوية مثقلات باش تينزل عليهم السر وتيجيو زوينين نهار عرسهم وتيطيح عليهم كما تنقولوا السر ديال العرس. وهذه هي الحقيقه. ايوا شفتوا ولا ما شفتوا؟ المهم اخوتي الفرشه.com مع حمو والبقبوقه والشليق مينو بالكاماسيطه، الشليق مينو حمو بالكاماشيطه والحوايج ديال الصيف، وراكم شفتوا كلشي على عويناتكم. سمحوا لي اخوتي حيت هنا تضبرني. وتاني حاجة بالنسبة للعروسه اللي انسحبت من نهار قبل ما تخطب، انسحبت قبل ما تخطب، انسحبت بنت البقبوقه، ما باغاش اخوتي تبان في اليوتيوب. هي دابا باغا تبينها صحة باش تدبر على الراجل. المهم الراجل قال لك الراجل خصو يدخل من الباب ماشي من الشرجم. ايه، وانتي باغا تبيني بنتك صحة باش تزوجها. المهم الزواج كما تنقولوا مكتاب، هذه هي الحقيقه. هنا نقول لك البقبقه فرشتي راسك، والله العظيم الا درتي الشوهه لراسك، درتي التبهديله لراسك. والدليل على ذلك انت تتشوفي كلشي على عويناتك، كلشي بالدلائل وكلشي باين وكلشي واضح، ما عندنا ما ندرقو وما عندنا ما نخبيو، كلشي واضح. المهم اخوتي انا نقول لكم تنتمنى اخوتي الدعم من هذه القناه، الله يجازيكم بالخير وشكرا لكم، وراكم عزاز وغاليين. وتنتمنى اخوتي التعاليق ما تخسر والو، واعطيو العصير نحميمو على الفيديو الفاشل ديال اليوم. الله ودي حشومه، والله العظيم الا عيب تحطوا للمتتبع الفيديو ديال شهر 8. كون انا حطيته كمنتقده وما نرضاش على راسي ولو، فهمتوني، ولكن كقناه كبيرة يا حسرة تحط لينا فيديو تافه. الله ودي.